اللي قال لها دوري دارت. بصح ما فهمتش دوري دارت هذه. يعني هو يصور، قال لها دوري دارت. هذه حكاية جديدة، دوري دارت. مايا. L'essentiel ما شفتش انا دوري دارت هذه، مازلت انا. Algérienne. Je suis algérienne، بصح j'ai pas vu ça. En plus de ça، انايا هذاك ال influenceur نتبعو autant que lifestyle وكاع، انسان هايل. علاش يكرهوه لهاد الدرجة ودايرين حي حياة؟ هو السبة، non، السيد ما هضروا عليه والو. السيد لا جاي زيارة السيد، أنا على الطفلة جزائرية متزوجة وقاعد يقول لها دوري. متزوجه؟ اسمح لي. Si si، merci، ايه d'accord، فهمتك. يعني مشي دارت، يعني هكا كيما نكونوا الشطح، OK. دارت وشفناها وكله عيب، وهذا الشيء عيب. بصح فرفور ما.